وجبتنا اليوم من رمضان شرحات فيليه عجل مع بطاطا بوريه. فيليه شرحات عجل 500 جرام، بطاطا بوريه 500 جرام، طماطم مشكلة 500 جرام، فطر أبيض فريش 300 جرام، خل أبيض مشكل 100 ملي، زيت زيتون بالإكليل الجبل 150 ملي، فلفل مشكل، فلفل أحمر مجروش، ملح صخري، ملعقتين زيت زيتون بالإكليل الجبل، ملعقتين خل أبيض ممزوج بالأعشاب، وبنتركهم هيك لمدة 24 ساعة، وهيك بيكون شكلهم النهائي مثل ما انكم شايفين أمامكم. والآن سننتقل لعملية تحضير فيليه شرائح العجل. وهلأ راح ننتقل البندورة المشكلة الحامضة. مثل ما انكم شايفين ألوان ممزوجة الأحمر والأصفر، هاي حامضة كتير وخصوصا للفيليه العجل مثل ما انكم شايفين أمامكم. وهلأ وصلنا للفطر الأبيض الفريش مثل ما انكم شايفين أمامكم، هذا كتير رائع. بعد ما جهزنا الفرن على درجة حرارة 250 فوق وتحت، هلا راح نحطها لمدة 20 دقيقة. الآن سنحضر بطاطا بوريه. طبعا أنا سالق البطاطا مقدار 500 جرام، بعد ما سلقتها قشرتها وطحنتها. هلا بدنا نحضر تتبيل بطاطا بوريه. ملاحظة هامة، البطاطا البوريه فيكم تعملوها بالزبدة مع الكريمة، وفيكم تعملوها بالزيت زيتون. أنا راح أعمل قسم بالزبدة وراح أعمل قسم بالزيت زيتون. هلا راح نحضر بطاطا البوريه شكلين، شكل بالزبدة وشكل بالزيت زيتون. راح نضيف نفس البهارات اللي البطاطا البوريه بالزبدة، نفس البطاطا بوريه بالزيت زيتون. راح نحط ملعقتين فلفل أحمر مجروش، ملعقتين فلفل مشكل، ملعقتين ملح صخري، وبنحط 100 جرام زبدة. والآن سنحضر القسم الثاني من بطاطا بوريه بالزيت زيتون مع الإكليل الجبل. كمان نحط ملعقة ونصف فلفل أحمر مشكل، ملعقة ونصف فلفل مشكل، ملعقة ونصف ملح صخري، وبنحط 200 ملي زيت زيتون. بعد انتهاء الشكل بطاطا بوريه القسم الأول بالزيت زيتون مع الإكليل الجبل والتوابل، والقسم الثاني بالزبدة مع التوابل.
لاحظوا معي هذه بطاطا بوريه بالزبدة والتوابل، لونها قريب إلى الصفارة. القسم الثاني بطاطا بالزيت زيتون مع الإكليل الجبل والتوابل. لاحظوا معي، تشاهدون الفرق ما بين الاثنين. لقد انتهينا من وجبة اليوم، شرائح فيليه عجل مع البندورة المشكلة والفطر الأبيض الفريش. والآن سنسكب وجبتنا لليوم.